السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من دورة السيمفونيكات للمبتدئين. في الجزء السابق كنا افيشينا لي ديتاي كما قلنا ديال انونس ديال ماشي انونس ديال بوست، يعني بالايد ديالو فاش كنكليكي على لو ليان كيديني افيشي لي يعني البوست. فبالنسبة لداك ليماج اللي كانت ما مقداش ففقط الا بغيتي خرجها من الميديا وديرها برا من الميديا وغادي تقادو هنايا في هاد الاش 5 زيد له واحد الام تي 3 يعني المارجين توب، غادي يعطيك هاد الريزولتا هادي اللي كتشوف هنايا. فمن بعد غادي نزيدو النافيغاسيون، مني نوصلو لها غنزيدوها باش نبقى يعني نمشي لاباج داكوي ونتحرك في كيف بغيت. فدابا قلنا نعم سيدي غادي نزيدو آه آه غادي نشوفو كيفاش ناجوتيو يعني واحد البوست في لاباز دو دوني ديالنا ونزيدو الفورم. فلي فورم في السيمفوني هما يعني واحد شوية عاوتاني حتى هما فيهم واحد التعقيدات، وتعقيدات فيهم هما يعني تعقيدات ماشي غير تعقيدات فيهم تعقيدات. المهم غادي نحاول انني نشرحهم يعني بما اوتيت من قوة. فغادي نعاودو نرجعو لهاد الدوكيومونطاسيون ديالهم. غادي تجي لهنا فورمز. فأول حاجة يعني باش تخدم بلي فورم فالسيمفوني عندها واحد فورم فيتشر بيفور يوزين ات. فعندها واحد يعني بحال اللي تقول واحد الكومبوننت، ها هو فورم كومبوننت دوكيومونتيشن ولا دوكيومونطاسيون ديالو. فكليكي عليه الا بغيتي تزيد تاخد معلومات على لي تيب ديال الشون هادي. فاول حاجه خصني انستالي باكيج او لا كومبوننت عندي في لابليكاسيون ديالي. فهز هاد الكوموند هادي اكزيكوتيها عندك، وانا نتوقف على ما دوز حيت غادي تاخد الوقت. ما نبغيش باش ما تبقاش بلا ما تبقى يعني كتعين. فعلى ما يدوز ونعاودو نرجعو. فمن بعد ما داز، بعد ما تانستالا الكومبوننت اللي هو فورم فغادي نخدمو به. فما غاديش نخدم انا بالطريقه اللي دايرين هما هنا في الاول. ففي الاول في الطوب ديال يعني في الاول لاباج فهما زايدين الفورم داخل يعني الفونكسيون. فحنا غادي نزيدو فيشي اللي هو سيباري بوحديتو يعني ما عنده علاقة. من بعد عاد غادي نريكوبيريه. هنايا هانتا كان بي يوز دايركتلي هنا كنترولر، ولكن قالك however a better practice is to build form in a separate. ولاني احسن طريقة يعني باش تخدم بلي فورم هي تصاوبها في واحد الفيشي اللي هو يعني بوحديتو في الدوسي اللي هو فورم. فاحنا غادي نمشيو للدوسي فورم ديالنا. فما عنديش دوسي فورم غادي نزيدو هنا في src في هاد السيرفيس هذا ما غاديش نحتاجو صافي. فغادي نمشي ل src غادي نزيدو دوسي اخر نسميه فورم هكذا. كما قلنا يعني حنايا الفورم غادي نزيدو فيشي سميتو يعني السمية ديال بوست تايب هكذا سميه بوست تايب بوان بي اش بي كيما دايرين هما هنايا تاسك تايب. فاحنا غادي نديرو نفس الشي بوست تايب. فغادي نهز من عندهم بعد هذاك الطاك ديال مال هذا فما عرفتش فين هي داك. غادي نهزو من عندهم غير الطاك باش نفتحو بي اش بي. ما عندهمش هنايا ما دايرينهاش. دونك غادي نشوفو شي فيشي هنايا ونهزها من عندي هي هادي. ف اول حاجه غادي نخدمو بها هي واحد الحاجه سميتها
فورم بيلدر انترفاس، يعني هي هاد الانترفاس هادي هي اللي كتمكنني من انني يعني يعني هي اللي كتمكنني من انني نكريي لي فورم ديالي. فما عرفتش واش دايرينها هنايا ولا ما دايرينهاش. anyway المهم فورم بيلدر انترفاس هي واحد الكلاس اللي كتمكنك من انك يعني يعني تقاد لي فورم ديالك. فاول حاجه غنزيدو النيم سبيس كما العاده ديال الفيشي فين كاين في اب سلاش فورم. فغادي نحاول نزرب شويه حيت القضيه فيها بزاف. غادي نريكوبيري عاوتاني الانتيتي اللي هي بوست، ومن بعد نعم سيدي غادي نريكوبيري غادي ندير يوز سلاش زربت تعطل يوز سامفوني سلاش كومبوننتس هكدا كومبوننت فورم هكدا فورم سلاش abstract type abstract type. ومن بعد غادي نكوبي نفس هادشي اللي هنايا غادي نزيدو هنايا، فقط غادي نبدل هادي وغادي نريكوبيري داكشي اللي قلنا باش غادي نخدمو اللي هو فورم بيلدر انترفاس. من بعد نعم سيدي عاد غادي نريكوبيريو لي الشون ديالنا. فعندي فورم، عندي اكستونسيون هكذا، ومن بعد ليكستونسيون عندي الكور، ومن بعد الكور عندي تيب، والتيب اللي غادي نخدمو به هو السابميت تايب. هاد السابميت تايب شنو غادي يمكنني؟ غيمكنني باش نزيد البوطون اللي كيصيفط الفورم لاباز دو دوني اللي هي البوطون سابميت. من بعد التيب رقم 2 اللي غيكون عندنا هو التكست اريا تيب اللي غيمكننا باش ندخلو التكست اريا تيب اللي غيمكنني باش ندخل الديسكريبسيون ديال الارتيكل ديال البوست. وعندي التكست تيب اللي غيكون فيه التايتل، وما عندي واحد الريسولفر اللي غادي نحتاجو حتى هو. هذا الريسولفر هو اللي كيقول لك كتقول به لهاد الفورم هادي كتقول لها مع من غادي تخدم، هي مع من غادي تكون مرتبطه مع اش من اونتيتي. هادشي علاش كنحتاجو هاد اوبشنز هكذا اوبشنز ريسولفر. فإلا ما فيك ما تكتب ولا عجزتي باش تكتب هادشي، ها هو هادشي راه كاين في الدوكيومونطاسيون. غادي تجي للدوكيومونطاسيون، انا غير ما بغيتش نكوبي ونكولي باش ما تقوليش راك كتكوبي وتكولي. ها هما كلهم كاينين هنايا. وهداك الريسولفر ها هو اوبشنز ريسولفر، راه هاضرين عليه حتى هنايا. الا بغيتي تكوبيه ولا راه نكوبيه حتى انا عييت بالكتابه، راه نكوبيه ونحطو هنايا. من بعد نعم سيدي غادي نزيدو الكلاس ديالنا اللي سميناها البوست تايب. هاد البوست تايب هادي كنقول اكستندز هاد الابستراكت تيب باش كنقول له بانني راني غادي نكري الفورم. ومن بعد كنفتح هنايا كنزيد واحد البابليك فانكشن سميتها build form هكذا. هاد البيلد فورم هادي غادي تاخد هاد الفورم بيلد انترفاس اللي زدنا. هاد الفورم بيلدر انترفاس غنجيبها ونحطها هنايا ونكري منها اوبجي ونسميها فورم بيلدر. ونعم سيدي شنو اخر؟ نعم سيدي غادي نعطي واحد الراي اللي هي اوبشنز. هاد الراي اوبشنز غادي نجي نعم سيدي دابا غادي نبدا بلي شون ديالي. فكنقول بيلدر اللي هو هاد البيلدر هاد الفورم بيلدر ماشي بيلدر. فانا دابا راني كنشوف حتى بداكشي اللي داير في لو سيت، فانا داير تما حاجه وهنا بدلت. فعندي بيلدر كنقول اد وكنعطي السميه ديال الشون. فخص السميه تكون نفسها اللي عندك هنايا في الاخر في الاونتيتي. فعندي تايتل كندير تايتل،
كنقول بأن التيب ديالو تكست تايب هكذا، و دو بوان كلاس هكذا. كنجي لهنايا وغادي ندير اللابل، وهاد اللابل هادي غادي نعطيها فولس، يعني ما غادي تكون عندي لا لابل لا حتى شي حاجه. بغيتي تزيد اللابل فزيدها، قول ترو غادي تبان اللابل، واللابل غيبان فيها التايتل. فانا غير درت يعني فولس بلا ما كاين لاش تبان. وهنايا غادي نقول البادي، وبالنسبه للتايم دابا نزيدوه لراسنا. البادي فيه تكست اريا اللي هي التكست اريا هادي، غنجيبها غنزيدها هنايا حتى هو اللابل فولس. وهنايا عندي عاد غادي نجي ونزيد البوطون اللي غيكون فيها اجوتي. هاد البوطون هادي اجوتي، غادي نجي لهنا غادي نبدل داك تكست تيب، ولا نجي نبدلها مانيوال كاع سابميت تايب هكذا اللي هو البوطون. وغادي نجي انا غنكوبي من هنا هادي حيت عييت بالكتابه. هاد الميثود فهاد الفونكسيون هادي انا غادي نشرحها لك شنو كتعني. فهاد الكونفيغور اوبشنز لي زوبسيون ديال الكونفيغوراسيون شنو كنقول انا فيهم؟ شنو كنقول فيهم نعم السيدي؟ كنقول بانه كنكري لوبجي من هاد لا كلاس اللي ريكوبيرينا هنايا اوبشنز ريسولفر. هاد اوبشن ريسولفر هادي غير كنقلب اش من اونتيتي ولا كلاس اللي هو مرتبط بها. هاد الفورم هادي مع من غادي تخدم؟ غادي تخدم مع الانتيتي اللي هي بوست كلاس. فكنعطيها هنايا باش هو كيعرف مع من راه خدام. فهنايا عندي واحد الايرور، يعني خصني بلا ما نزيد هاد عندي غير اد، وهنايا نفس الشيء. فهذا هو زر التعطل هي هادي. فدابا الفورم ديالي ها هي واجده. شنو بقالي؟ بقالي غير ندير لافيشاج. فغادي نشوف في الجزء القديم فين غادي نشوفو كيفاش نديرو نافيشيو الفورم ديالنا.